صباح الفل يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشني كتير جدا جدا جدا. النهارده ان شاء الله معانا موضوع مختلف عن كل المواضيع اللي احنا بنقدمها دي. النهارده الفيديو بقى بتاعنا عن ايه؟ قبل ما نقول لكم الفيديو بتاعنا عن ايه، لو انت لسه ما اشتركتش في القناه يا ريت تنزل تشترك، تدينا اللايك الحلو بتاعك، تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو مهم جديد احنا بننزله. طب يا سيدي هقول لك احنا رايحين فين دلوقتي. احنا مش رايحين مكان واحد، احنا رايحين مكانين. الاماكن دي بقى يا سيدي بتقدم منتجات مش مصرية، ولكنها زي المنتجات المصرية الأصيلة اللي هي خير. كل الناس طبعا بتروح تشتري مثلا منتجات الحليب، أو تشتري مثلا الحليب بتروح تشتريه منين؟ من السوبر ماركت دلوقتي. ما عادش في الكلام بتاع زمان ده. مثلا تلاقي ست كبيرة بتعدي عليكم الصبح تدي لوالدتك كيسة اللبن. الحاجات دي ما عادتش بتحصل دلوقتي، اللي هو بقى كله بيتجه للعلب والازاز والكلام ده كله بتاع السوبر ماركت. لكن ايطاليا لسه فيها الكلام ده، عندها المنتجات اللي هي الازاز والعلب والحاجات دي بتتباع في السوبر ماركت وكل حاجه، ولكن برضو عندها المنتج الاصلي زي بتاع مصر بتاع زمان. بصراحه بقى انا متشوق للتجربه دي. انا اول مره هروح المكان ده واشتري المنتجات دي. فانا يعني عشان انا عارف الحليب الاصلي اللي هو بتاع زمان، وعارف قد ايه كان طعمه كويس جدا، كانت منتجات زمان انضف من منتجات دلوقتي، حتى انضف من المنتجات المعلبه. فانا متشوق جدا، وفي نفس الوقت خايف لما ما يطلعش زي اللي احنا اتعودنا عليه وتربينا عليه في مصر زمان. فعشان ما اطولش عليكم بقى، احنا هنروح مزرعتين وهنشوف بقى سعر الحليب والدنيا ماشيه ازاي هناك، والمكان عامل ازاي، ولو فعلا مكان اوروبي اللي هو زي امكانيات حديثه فقط لا غير، ومش نظام مزرعه. بس انا سمعت ان المكانين دول مزارع، فعشان كده حبيت اخدكم في الجوله دي. عشان بقى ما اطولش عليكم، يلا نطلع الجوله على طول. وده بقى المكان الاولاني اللي احنا جايين فيه نجيب منه المنتج بتاعنا. بصوا مكان عامل ازاي، مزرعه، جرارات والوز. طبعا بقى المكان هنا ريحته كله زراعه زي اراضي عندنا في مصر. بصوا الجاموس والبقر جوه عاملين ازاي، الجاموس والبقر هنا. دلوقتي بقى ايه، هنملى ازازه اللبن بتاعتنا. الاول كده هنفتح الباب ده، نفتح غطانا، نحط الجنيه هنا، حط اللبن بتاعك كده وتدوس على الزرار. طبعا بقى الاجواء دي فكرتني بمصر. الحليب هنا بيعملوا بقى ايه نظامه، حليب بقري او جاموسي، وبيحلبوا الحيوانات الصبح ويحطوها في المكنه دي، وانت بتيجي تشتري اللتر الجاموسه والبقري بجنيه. لتر لبن الجاموسه والبقري هنا بجنيه. فزي ما انت شايف كده بتحط الازازه وتملى اللبن طازه، ما فيش احسن من كده. وبعد كده بتاخده تغليه في البيت زيه زي بتاع مصر بالظبط. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ دلوقتي هنروح المكان التاني، يلا بينا. طبعا دي برضو مزرعة تانية، بس البيع عن طريق الكشك ده. هو ده اللي بيجيبوا المنتج بتاعهم، اللبن بتاعهم، ويحطوه في الكشك ده، وانت بتيجي تشتري من المكنة بتاعته.
Che buono pochissimo. تبقى المكنة الثانية تفتح الباب. Compensa a me. لبن Ci compensiamo. فلوس E lasci i saluti. وتدوس على الزر ده شغله. Mica, che tanto carico. وده بقى حليب الصابح زي بتاع بلدنا، Esatto. زي خير بلدنا بالظبط. ده اللي هو من الجاموس والبقرة للمستهلك على طول، مش مصنع بقى ولا عليه. طبعا رجعنا من الجولة بتاعتنا ويا رب تكون الجولة عجبتكم. طبعا انتوا دلوقتي شايفين ايه الدخان اللي طالع قدامكم في الشاشة. الدخان ده ايه؟ ما قدرتش استنى، قلت نغلي بقى شوية لبن ونجرب نشوف فعلا الحليب ده اي كلام ولا زي بتاع زمان عندنا في مصر. هندوق بقى ايه ونشوف ردة فعلنا هتبقى عاملة ازاي. يعني بصراحة انا خايف ادوق ويطلع وحش ويبقى خدت مشوار على الفاضي وطلعت لكم فيديو في الهوا برضه، فده انا حاجة انا خايف منها صراحة. يعني فعليا رجعنا الذكريات زمان وذكريات وانا عيل صغير، لان كان في ست فلاحة كانت بتحلب الحيوانات عندها الصبح، الجاموس والبقر والكلام ده، وكانت كل يوم الصبح تجيب لنا كيلو. كان زمان كان بيتحط في كيسة كده وبتربط، فنفس الطعم بالظبط، يعني نفس الطعم بتاع مصر اللي احنا اتربينا عليه وان احنا اتعودنا عليه من واحنا عيال صغيرة. طعمه جميل وفكرني بذكريات كتير جدا، وفكرني بوالدتي الله يرحمها. ف بجد فعلا يعني انا ندمان ان انا معرفتش المكان ده قبل كده وان انا ما رحتش قبل كده. يعني فعلا كنت اعرفه كنت رحت على طول. بنجيب من السوبر ماركت، تبقى نازل طالع تجيب حاجات البيت عندك فبتجيب الحليب من هناك. ففعلا ده زي ما احنا شفنا كده في الفيديو، في بقر وجاموس زي ما انا صورت لكم كده في المكان الاولاني في المزرعه الاولى. لكن المزرعه الثانيه هي كانت مقفوله، وعاملين الكشك اللي فيه المكن اللي بيبيعوا فيه المنتجات بتاعتهم الطبيعيه دي على باب المزرعه من بره، ومعرفناش نخش جوه نصور. فزي ما احنا شفنا كده في المزرعه الاولانيه ان دي فعلا منتجات طبيعيه. خلوا بالكم كان في برضه، بس انا ما عرفتش اصور في المكان التاني ده لان انتوا سمعتوا صوت دوشه وناس حواليا. فكان صاحبه المزرعه بتحط منتجات، فهم برضه بيبيعوا بيض وجبن والحاجات كلها الخاصه بمنتجات الحيوانيه، البيض والجبن والالبان وكده. طبعا مش لحوم يعني، بس بيبيعوا بيض وجبن والبان. فيا رب تكون الجوله عجبتكم، وانا مش هبطل اروح الاماكن دي مع انها بعيده يعني، بس مش هبطل اروح عشان اجيب منها. وخلي بالك زي ما انت شفت في الفيديو كده اللتر بجنيه. انا دايما بتكلم لما مثلا ما بقولش بيورو او ب2 يورو. ليه؟ لان في ناس بتسمع اليورو فبتقول لك ده عامل كام مصري او مثلا عامل كام سعودي. لا، دايما بقارنها بالجنيه، لان الجنيه بيتعامل معاملته في مصر زي اليورو ما بيتعامل معاملته هنا. يعني هو يعني الجنيه زي اليورو، هي بس بتفرق في القيمه الشرائيه بتاعت الحاجه. فعشان كده لما بتكلم ما بقولش يورو، بقول جنيه على طول. فاللتر بجنيه زي ما احنا شفنا، ومنتج طبيعي وانت اللي بتروح تجيبه بنفسك يعني، وشايف الاماكن نفسها عامله ازاي، مش بتروح تجيبه من سوبر ماركت وما تعرفش هو فيه ايه او المواد المصنعه منه ايه. يا رب تكون الجوله عجبتكم، وما تنساش لو انت لسه ما اشتركتش هتنزل تشترك اللايك الحلو بتاعك، زر الجرس، ولو عندك اي سؤال تكتبه لنا في كومنت واحنا ان شاء الله هنرد عليك على طول. اشوفكم على خير. سلام.